السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. غنوجد معكم هكا شهيوات اللي توجدوهم الفطور. غنوجد معكم هاد البغيوات بالدجاج، كيجيو لذاذ بزاف ومقرمشين. نبدا معكم اول وصفه ونبداو بسم الله. اول حاجه غادي نوجد معكم الحشوه اللي غادي نعمر بها البغيوات. هنا في المقله ضفت شويه ديال الزيت، وهنايا خديت البصله درتها هكا في الهشوه ولا حكوها في الحكاكه من الجهه الغليظه. المهم درت 2 حبات غنضيفها. من بعد غنضيف الطريفات ديال الدجاج مقطعين هكا مربعات صغار. غنضيف الملح والبزار. صافي انا غادي نخلي هاد الدجاج مع البصله يتقلاو مزيان. صافي هنا من بعد ضفت هاد الربيع ديال البصله. المهم ديك البصله الخضاريه، هذاك الربيع ديالها كنقطعوه هكا كنحتفظ به في المجمد وكنستعملوه هكا في الحشوات كيجي لذيذ. من بعد ضفت الفلفله مقطعه. من بعد غنضيف شويه من خرقوم بلدي سكنجبير، وضفت حتى راس معلقه من القرفه، وغنضيف واحد شويه ديال زيت الزيتون والطامه ديال الزعفران. صافي وغادي نخلي هاد الحشوه طيب. يمكن نقصو عليها ونخلوها حتى طيب. وهنايا عندي شعريه الارز درتها هكا في ماء طالع، غنخليها فيه واحد 10 ديال الدقائق. صافي من بعد كنصفيها من هذاك الماء وكنرش عليها هكا ماء بارد ونخليها حتى تسقطر ونقطعها وغادي نضيفها للحشوه. صافي الحشوه واجده. دابا غادي نبداو نعمرو في البغيوات. هنا خديت الورقه ديال البسطيله، كل ورقه قسمتها على 2. صافي وغادي نطويها على شكل البغيوه. راه كما كتشوفوا معايا ساهل طويوها. المهم هنا كناخذ الورقه كنطويوها ونضيف واحد شويه ديال الحشوه. صافي من بعد كنبداو نجمعو في البغيوه. صافي من بعد ما غادي نجمع البغيوه غادي نكمل بهذه الطريقه نشكل البغيوات كاملين. من بعد انا غادي نطيبهم غير في الفران. وهنايا الا كنتو غادي تقليوهم راه كتسدوهم بشويه ديال بياض ديال البيض ولا بالدقيق مع الماء، كتخلطوهم يكون خفيف شي شويه وتبقاو تلصقوا به داك الطرف الاخر ديال البغيوه باش ما يتفتحوش لكم. انا هنايا غادي نطيبهم غير في الفران، ما غاديش ندير لهم لا دقيق لا بيض. المهم غنكمل بهذه الطريقه حتى كنشكل البغيوات كاملين. من بعد كناخذهم هكا كندهن الفوق ديالهم بشويه ديال الزيت وكندخلهم الفران يكون سخون من قبل ونخليهم حتى يطيبوا. وهادو هما البغيوات من بعد ما طابوا كيجيو غزالين بزاف. الحشوه لذيذه اقتصاديه وكيجيو مقرمشين. ودابا ندوزو نحضروا معكم الوصفه الثانيه. غادي نحضر معكم كريب مالح معمر بلاداند، كريب غراتيني كيجي لذيذ بزاف حتى هو بالصلصه ديال البيشاميل. ونخليكم مع الوصفه ونبداو بسم الله. هنا عندي في الخلاط غادي نخلط نص لتر ديال الحليب. غنضيف ليه معلقه صغيره من السكر وربع معلقه من الملح وشويه ديال الزعتر هنا باش نسمو. المهم باش تنسمو كيبقى الاختيار ديالكم، انا اختاريت هنا نسم بالزعتر. صافي هنا غادي نضيف 2 معالق كبار من الزبده مذوبه. وغنضيف 2 بيضات. وغادي نطرب هاد المكونات مزيان في الخلاط. ودابا غادي نضيفو الدقيق. هنا عندي 2 كيسان ديال الدقيق، تقريبا 200 غرام ديال الدقيق.
غادي نضيفو ونعاود نخلط المكونات مزيان. صافي هنا من بعد ما غادي نطرب الكريب مزيان غنخويه هنايا وغادي نبدا نطيب فيه. هنا درت المقلاة تسخن، غنبدا نطيب فيه هكا من التحت. من بعد ما كتنشف الكريب كنقلبوه للجهه الثانيه باش يتحمر ويطيب. غنكمل بهذه الطريقه حتى كنكمل كميه ديال الخليط ديال الكريب اللي عندي. صافي هنا فاش كتكونوا تطيبوا في الكريب اللي طيبتوها حطوها في شي زيف هكا وخلوها فيه حتى تكملوا الكميه ديال الكريب. صافي هنايا من بعد ما وجدت الكريب غادي ندوز نوجد الحشوه. هنا درت الزيت وضفت فيها البصله مشلضه، ضفت الفلفله وغادي نضيف الصدر ديال لاداند، غنضيف شويه ديال الملحه، البزار، ونضيف شويه من السكنجبير، وغنضيف الخرقوم بلدي، غنخلي هاد الحشوه حتى طيب. ودابا غادي نوجد معكم صلصه البيشاميل. هنا ضفت واحد معلقه تكون كبيره ديال الزبده وغادي نخليها حتى تذوب. من بعد ما غتذوب الزبده غادي نضيف لها معلقه كبيره من الدقيق صافي، وغادي نخليها حتى كيرجع اللون ديالها ذهبي. من بعد غادي نضيفوا ليها نص لتر ديال الحليب ونخلطو، وغادي نضيف شويه ديال البزار، شويه ديال الملحه صافي، وغادي نخلي هاد الصلصه حتى كتعقد. نبقاو نحركوها هكا حتى تعقد ونطفيو عليها. ودابا غادي نبداو نعمرو في الكريب. المهم كلشي هنا واجد، الحشوه واجده، الصلصه حتى هي واجده. هنا غادي نحكو واحد شويه ديال الفرماج حتى هو غادي نضيفو في هاد الحشوه. المهم هنا كناخذ الكريبه كناخذ الكريب كنحطوه هكا ديك الجهه اللي كانت لتحت هي اللي كنرجعوها الفوق، وغادي ندهنوها هكا شويه بالصلصه ديال البيشاميل. من بعد كنضيفوا شويه من الحشوه وكنضيف شويه من الفرماج محكوك صافي، وكنبداو نجمعوه هكا في الكريبه، كنجمعوها على الجناب على الشكل اللي كتشوفوا. المهم راه الصوره شارحه نفسها اكثر. غادي نجمع بهذه الطريقه. من بعد غادي نحط هاد الكريب في الصينيه اللي غندخلوها للفران. غادي نكمل الكريب ديالي على هذا الشكل كامل، نشكلو على هذا الشكل نعمرو، راه كيجي لذيذ بزاف. الا بغيتو يمكن لكم ديروه بلا ديك الصلصه ديال البيشاميل، المهم كيبقى الاختيار لكم. غادي نكمل الكريب ديالي كامل بهذه الطريقه صافي. من بعد ستفتو هكا في هاد الطاوه وكنضيف من الفوق السلطه ديال البيشاميل وغنضيف شويه ديال الزعتر وغادي ندخلو يطيب. من بعد ما غادي يطيب غادي نضيف ليه هكا شويه ديال الفرماج محكوك من الفوق صافي، وكنقدموه بالصحه والراحه كيجي لذيذ بزاف. وهنايا فاش تضيفوا الفرماج هكا من الفوق عاودوا رجعوه للفران واحد شويه هكا غير حتى كيذوب لينا هذاك الفرماج صافي، وكنطفوا عليه. وهذا هو الكريب من بعد ما طاب راه كيجي لذيذ بزاف بزاف. ديك الحشوه لذيذه. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها، وندوزو نحضروا الوصفه الثالثه. نبداو على بركه الله. غادي نوجد معكم واحد مسمن معمر بالبطاطا كيجي لذيذ بزاف. هنايا غادي نعجن العجينه هي الاولى باش نخليها تطلاق. هنايا ضفت الدقيق. المهم الدقيق كيبقى على حسب الكميه اللي بغيتو، دقيق الفورس مع الدقيق ديال الفينو. ضفت لهم واحد شويه ديال الخميره مع الملح صافي، وغادي نجمع العجين ديالي. المهم غادي ندلكوه واحد شويه وغادي ندهنوه بالزيت ونخليه نغطيه ونخليه حتى يتطلق باش ندوزو نوجدو الحشوه.
في الحشوة غادي نحتاجو بطاطا اللي سلقناها من قبل. المهم الكمية غير كتبقى على حساب الكمية اللي بغيتو كتير ولا قليل. صافي هنا غادي ناخد هذيك البطاطا اللي سلقت، غادي نمعصها هكا مزيان بالفرشيطة، وهنايا ضفت ليها داك الربيع ديال البصلة مقطع اللي ديما كنشارك معاكم. غنضيف شويه د الملحه، البزار، شويه من زيت الزيتون، هنا ضفت سكنجبير، خرقوم بلدي، وهنا ضفت زيت الزيتون، وغادي نخلطوا هاد المكونات مزيان. يمكن لكم بلاصه داك الربيع ديال البصله تضيفوا البصله محكوكه، تشدوا هكا الحبه ديال البصله وتحكوها من الجهه الرقيقه وتضيفوها. وهنايا ضفت شويه من الفرماج محكوك، وغادي نخلط مزيان صافي. وهاد الحشوه واجده. هنا غادي نوجد هادي باش غادي نورق المسمن. هنا عندي الزبده مذوبه، غنضيف ليها معلقه صغيره من خميره الحلويات، وغنضيف ليها شويه ديال فينو، تقريبا واحد 2 معالق كبار يكونوا عامرين، وغنضيف معلقه من الدقيق ديال الفورس، وغادي نخلط مزيان. المهم هادي راه كتورقوا بها المسمن، كيجي بها المسمن مورق وزوين صافي. هنا غادي نرجعوا للعجينه كما كتشوفوا معايا راه ولات مطلوقه ورطبه. غادي نبدا نقسمها على قريصات ونحطوهم على جنب، كندهنوهم هكا بالزيت صافي. من بعد غادي ناخد القريصه الاولى باش بديت غادي نطلقها هكا تكون رقيقه، وهنايا فاش تبغيو تطلقوا المسمن راه كتطلقوه بشويه ديال الزيت. من بعد ما كتطلقوها عاد كتضيفوا هذيك الخلطه اللي كتخلي المسمن يجي مورق، كندهنوها بها هكا صافي. وغادي نضيف شويه من ديك الحشوه اللي وجدت معكم صافي. من بعد كنجمعوا المسمنه وغنكمل بنفس الطريقه، غادي نعمر باقي المسمن اللي بقى. من بعد كنبداو نطيبوه في المقله. من بعد ما كنطيبوه كنقدموه بصحه وراحه، كيجي لذيذ بزاف. هذيك الحشوه ديال البطاطا كتجي لذيذه بزاف، نتمنىكم تجربوه. وما تنساونيش من لايكات والتعليقات. نخليكم مع التتمه ديال الفيديو، وما تنساوش تشاركوا هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم والهكا الحباب ديالكم. ما تنساوش اللايكات والتعليقات. وكانت هذه هي الوصفات اللي حضرت معكم، وصفات اللي يمكن لكم توجدوهم هكا الفطور. نتمنى يعجبوكم، ونقول لكم بالسلامه عليكم. ان شاء الله نتلاقاكم في فيديو جديد مع وصفات جداد.